تخيل معايا في قارة أفريقيا بلد شكلها أكنها من كوكب تاني أصلا. بلد فيها صحراء فاضية لحد ما عينيك توجعك، وفي نفس الوقت فيها قبائل عايشة بقوانين عمرها آلاف السنين. بلد فيها أقدم صحراء على الأرض، وفيها قبيلة بتعيش جسمها كله متغطي بالطين الأحمر. النهاردة احنا رايحين ناميبيا، بلد لو شفتها هتسأل نفسك ازاي المكان ده لسه موجود لحد دلوقتي. ناميبيا مساحتها ضخمة جدا، أكبر من مصر وشوية، بس عدد سكانها حوالي 2 مليون و700 ألف بس. يعني بلد شبه فاضية حرفيا، تسافر مئات الكيلومترات من غير ما تشوف بني آدم واحد. الصحراء اللي هناك اسمها صحراء ناميب، أقدم صحراء على وجه الأرض، عمرها 55 مليون سنة. والعجيب إنها فيها كثبان رملية بتوصل ل 300 متر ارتفاعها، أطول من برج القاهرة تقريبا. تخش على أغرب حاجة في ناميبيا، قبيلة اسمها الهيمبا، قبيلة كاملة ما بيستحموش. مفيش نقطة مية على جسمهم، بيستخدموا خليط من الطين الأحمر، دهان الماعز، أعشاب معينة بيحطوها على جسمهم بدل الاستحمام. الخليط ده ريحته فاذة جدا، لكن هو بيحميهم من الحشرات والحيوانات الفذة اللي زي كده يعني. الصدمة إن النساء بس هم اللي من حقهم يحطوه، الرجالة لأ. غير كده شعر الستات بيتعمل على شكل ضفاير مرسومة كأنها قطعة فنية. في قوانين أغرب من الخيال عند قبيلة الهمبا. الزواج مش بالعاطفة، باتفاق ما بين العائلات، والبنات الصغيرة أول ما بتتولد ممكن يتم تحديد مين اللي هيتزوجها وهي لسه بيبي. وفي عرف غريب تاني، لو الراجل جالك ضيف، في بعض القرى القديمة كانوا بيعتبروه إنه شرف إنه يبات ليلة مع زوجة صاحب البيت. وطبعا ده العادة دي قلت جدا، لكنها لسه موجودة في أماكن معزولة. في ناميبيا في مدينة ما فيهاش ولا روح ولا أي حاجة، اسمها كومالينزاكوب، مدينة ألمانية خلال الاحتلال، كلها مناجم ألماس. في الوقت ده الناس كانت بتلاقي الألماس مرمي على الأرض، بس المناجم خلصت والناس مشيت، والصحراء بقت تاكل البيوت. ودلوقتي المدينة بقت مزار سياحي، بيوت كاملة داخل كثبان رملية كأنها بتغرق في الزمن. ناميبيا عندها ساحل اسمه ساحل الهيكل العظيم، اسمه كده عشان السفن كانت بتتحطم هناك بسبب الضباب والطيارات. والآلاف من الهياكل بتاعة الحيتان والأفيلة والسفن لحد النهاردة مرمية على الشاطئ ده. المنظر مرعب كأنه فيلم من نهاية العالم. ناميبيا من أقدم الشعوب في العالم، بقالهم 20 ألف سنة في نفس المكان. أقدم شعب لسه عايش بنفس الطريقة، بصيد الأسهم المسمومة، لغة فيها نقرات مش موجودة في أي لغة تانية خالص. ناميبيا مش مجرد بلد، دي فرجة، تجربة، صدمة. بلد مش شبه أي حاجة في الدنيا، ومهما تحكي عنها عمر الكلام ما هيوصف قد إيه إن هي غريبة وجميلة ومختلفة في نفس الوقت. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. السلام عليكم.